وقد يبتلي الله عباده بالأمراض ليعرفوا قيمة الصحة والعافية ويقدروها قدرها ويحافظوا عليها، فالصحة تاج على رؤوس الأصحاء. روى البخاري في صحيحه من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وقال عليه الصلاة والسلام: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. أخرجه الترمذي وابن ماجه. ومن حديث العباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سلوا الله العافية في الدنيا والآخرة. أخرجه الترمذي وقال حديث صحيح. وفي رواية: سلوا الله العافية فما أوتي أحد بعد اليقين أفضل من العافية. ما أنعم الله على عبده بنعمة أوفى من العافية، وكل من عوفي في جسمه فإنه في عيشة راضية.